السلام عليكم خياتي. اليوم حبيت نقترح عليكم الطمينة الجزائرية التقليدية اللي كنا نديروها زمان. اول حاجة اللي حنديرها انني نخير الدقيق اللي حنديرو هو دقيق متوسط. شوفوا هاوليك الحاجة الاولى اللي حنديروها نفورو هذاك الدقيق. حنا طمينا ما نروحش نحمسها ديريكت، نفورها. الحاجه الاولى اللي نديرها نفورها، وتجي الكسكاس تاعي والقدره، ودوك نحط هذاك الدقيق في الكسكاس باش يفور لي قبل ما نحمصها. شوفوا كيف يتفور. دوك كشويه نحيها. بعد ما فورنا الدقيق فرغته، دوك نحلو هكذا، نحل هذاك الدقيق. بعد ما فار الدقيق رميتو الجفنه، حليتو كيما راكم شوفوا. انا السر تاعي لهاد الطمينه باش تخرج لي هايله، نحكم كمشاكه تاع جلجلان ونرميه. شوفوا يعطي طعم روعه، عنده انغو سبيسيال جلجلان. شوفوا ونخلطو مع هذاك الدقيق، وكي نروح نحمسو معاه. الدقيق تاعي بعد ما فورتو ورميتلو كمشه تاع جلجلان درتو في طاجين يكون ثقيل. طمينه مليح تحمسوها في حاجه ثقيله. شوفوا نحمصها حتى يولي اللون تاعها بني، منحبهاش انا بيضه. شوفوا اللون تاع الطمينه يلعب دور مام للقو للطعم. انا كملنا التحماص. شوفوا كيف حمصناه، شوفوا اللون تاعو. بعد ما حمصنا ديك الدقيق، دوك اول حاجه اللي درتها حكمت كيله تاع مارغرين اني ندوب فيها حتى تذوب. بعد ما دابت هذيك المارغرين ولا زبده كيما حبيتو ديرو، زدت كيله تاع العسل ونخلط، وندير شويه قرفه، شويه برك نقدر ونخلط مليح. كاين اللي يديرو البغاني كسر يخلطو، انا نخلط غير بالفوي ولا بالمغرفه. خلطو مليح حتى يدخل لي دام مع داك العسل والقرفه. ما ندير لي حلوه التوت لي حتى حاجه، غير هذه. دوك نبداو نديرو الدقيق تاعنا. شوفوا ومامتو نحركو. ونشوفو نزيدو هكذا. شوفوا ما تجيش حاكمه، تجي شويه جاريه. هيا شوفوا التزيين كل واحد وطريقته كيف يزين الطمينه تاعو. خياتي هذه هي الطمينه اللي حضرتها معكم، نتمنى تكون عجبتكم طريقتي. درت لها تزيين بسيط وكل واحد على حسب مقدوره، وكل واحد كيف يزينها. شفتوني درت لها اللمسه تاعي هي جلجلان، رميتها كي كنت نحمص في الدقيق. صدقوني عطات لها بنه روعه.
جربوها وما تندموش. في الاخير نقولكم سلام.